السلام عليكم البنات، سمحوا لي. نهار اللي جاني هاد الوجع د الولاده كنت نصور وانا حاطه يدي على الميكرو كيف الصوت ما مسموعش. داكشي علاش دابا نسجل لكم. المهم كنت نقول بلا جاني الوجع في الليل، هادشي اللي كنت خايفه منه انه يجيني في الليل. جاني مع 3 د الليل كيف تيشدني وتيطلقني تيشدني وتيطلقني. دونك المهم ما نقولش لكم، بس كنت نهضر بشويه باش ما نفيقش البنات. يومي فقت مع 3 قلت غنصبر نتسنى نشوف ربما ما نمشيوش دابا مع 3 ما نفيقشهمش مع 3. وجدت لهم ساكون فيهم الحوايج وشي قصص باش يتشاولوا في السبيطار. قلت نديهم بالبيجامه في الاول كيفي وجدت ساكون فيهم الحوايج. تنقول لكم راه شدني الوجع، تيمشي وتيجي تيمشي وتيجي. فوالا كنت نقول ما كنتش باغا نفيق البنات، ولكن داكشي كنت خايف منه وقعت فيه. ما كاين، ما عندي ما ندير، ما عندي ما ندير. دونك دابا قلت فوالا كنت نتزيق تنتسلق وتنتزيق، كانوا تيمشيو تيجيو وبداو تيتقاربوا ليا. كاش علاش تبسطت وخفت، تبسطت مزيان. المهم من 3 وانا صابره. دابا وصلت مشيت شفت المكانه مشى فوالا وصلت 4 وانا من 3 وانا تنتسنى. من 3 وانا في الوجع. 4 هادي نتصيبت ليا الحليب بحب رشاد والبيض الا بقى شي عمر. قولي الناس في الناس وناديه فنتي في الراس. ايوا قلت نصايبو نديه معايا. كلشي عارف تيسخن الحليب من بعد تتكبو حب رشاد حتى تيولي ثقيل، تيطلق الجل ديالو، تزيدوا العسل والبيض صافي. عطيت القهوه الجيلالي باش ينوض ويتوقد، نشدو الطريق صافي. وسخنت ليا انا الشوفان، نحسوا هاد الشوفان سخنتها طبات الكاميرا صافي. هادي حب رشاد مي غلا الحليب زدت البيض وزدت النافع، عجبني المذاق النافع صافي. ها هو غنديرو في الطرموس وغنديه معايا. دي معايا حب رشاد ديالي وحليب، الا بقى شي عمر غنشربو. الجيلالي فاق لقاني نايضه خدامه. الجيلالي لبس حوايجو صايب لنا تيصايب العافيه. انا نقول هادي دغيا نعتقو بها. عاود هذا ما يدفع يدو. عاد نمشيو. وجدت هادشي ديالي باش نتلعاو الا بقى شي عمر. وليد ما يدفع عليا يدو. البنات فاقوا سمعوا الصداع، نعطيهم يلبسوا حوايجهم تسخفي. نمشيو دابا مع الطريق تكون خاويه، حيت الطريق تكون عامره الناس تخدموا. غادي يعاوني بنادم، الله يسمح لنا من الوالدين. بنات كوكو صافا ماما سي ماما. شو شفتيها صافا ماما. نلبسهم نعطيهم يلبسوا حوايجهم، نعطيهم تما ديك الحسوه ونمشيو ونمشيو. المهم هانتوما معايا. مشيو انا ديجا كنت عليهم حوايجهم الا باش الا جات الولاد على غفله كلشي موجود عليهم. دوسمون بابا طومبي. اجودي واش دير تصيف راشا سي بون سي با غاف سي با غاف تي بو ليسي. بناتي شربوا الحسوه الشوفان بعدا بيدمان. علاش واش تبغاس بيت الماتيرنيتي ما تسمعنيش السيده. دابا تقطع علينا الضو بزاف، دابا التليفون مبغاش يخدم، انا تنسمع وهي ما تسمعنيش. قبل ما تجي خصك تعيطي باش يوجدوا لاصال والبيت. دابا التليفون ما خدامش، غنغو ديماغي هادشي الا خدم الا ما خدمش. الا ما خدمش نشدو الطريق ونعيط لهم.
مع البنات ما بغيتش نغوت الوجع وما خصنيش نغوت باش باش داك الجهد ما يمشيش. شتي اللي تحيد عليه المال نزيدكم شتي. يا ربي. الله يسمح لنا من الوالدين. Comment je fais sur internet? Non? Je dois appeler la maternité directement. Ça répond pas. Non, elle me répond, mais elle m'entend pas. Ça déconne. Ça va, Julia? T'es content, toi? Hein? Le bébé arrive avec le cadeau. Ouais. Ça va? Un goût bizarre là. Ah oui. Ah bon. C'est l'année. Peut-être. زدت لهم النافع في Non, c'est ça peut-être. الزواج وما انا ما عجبهاش بالنافع. Non, c'est ça quand ton ventre il est dur quand je le. Ah, il est dur, oui, il est dur. Il est dur. شو هاد التليفون جاي لي الله يخدم ولا لا. مامتي نلبس لي بوط ديالي. هاد الناس حكا غيشوفك جايب بانطوفه يسحب لهم معاك منين جايه معاك منين. هاد Ça tient mal. Vas-y. يا ربي. حنا غاديين في الطريق. حنا الطريق راك عارفين مع هنايا تيكونوا داك بحال الغزلان ديالنا تيقطعوا دغيا اغاني تيستريسي. با غراف. فوالا البنات حنا شادين الطريق صوت الزلزالة مزيانة بزاف. الناس الحوامل وصوت الانشقاق مزيانة بزاف حتى هي الولادة. ايوا المهم بارطاجيت هاد المعلومة معكم. وصلنا للماتيرنيتي الحمد لله. الستة هادي تقارب لي الوجع تقاربوا التقلصات من هادشي مبغيتش يتحل. يا ربي شوف On va mettre un petit peu le monitoring pour écouter bébé. D'accord, vous allez pouvoir circuler un petit peu, mais il faut que je puisse avoir son rythme cardiaque. Venez par là. Hop, je redonne la minute. Vous avez un peu saucissonné. Alors attendez, je me dépêche. Je puisse l'entendre. Et après, dès qu'elle sera passée, je vous mettrai la perfusion. C'est juste du glucose, hein, c'est rien de plus. Hein. Voilà. Oui. يا ربي يا ربي. Vous aviez accouché vite la première fois? Non. يا ربي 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 تسهل على الجميع يا ربي يا ربي. Je vais vous... Attendez, je vous mets une protection. Allô? Oui. Oui, tout va bien. Madame vient d'arriver, il y a un quart d'heure. Donc, je vois 700. C'est un troisième bébé. Oui, voilà. C'est ça, c'est ça.
يا ربي. اه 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 يا ربي. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. Ah oui, c'est. Vous avez putain si rapide. Il y a juste. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. دعيت معاكم دعيت معاكم. يا ربي الله يسهلها على كل وحده فيكم، الله يفك حزنكم، اللي باغي تزوج الله يزوجها. دعيت معاكم واخا ما بقاش تيصور التليفون، دعيت معاكم الحمد لله. وشكرا نتوما على دعويكم. عييت خفت الله يخليكم، شكرا بزاف. Mais oui. Oui, mon bébé. Tu vas téter maman un peu. Hein. أنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. زعما داك صوت الانشقاق والزلزلة ساعدوني بزاف الحمد لله. درت الغاز دابا خصني نتسنى ساعتين هنايا عاد يديوني لاشومبر العادية. لا تاج تاج بيبي تاج الحمد لله توفا بيان الحمد لله. يلا نطلق. شافي جات ديك ساج فام لي تتعبر تتشوف البيبي، تدي ليه الوزن، تدي ليه لي سوان، تتعطيه داك لي بغا د الفيتامين. ما عقلتش الفيتامين دي ولا شناهي هذيك. الجيله اللي جاب الفراش ديال تاج ما تعطيها لك خاوي، انت خصك تصايبي لي زار وداكشي. والجيله اللي واقف عليها حاضيها. صافي خصني نتسناهم يساليو هادشي، نتسناهم يساليو هادشي عاد نمشي عاد يديوني الشومبر العاديه. هادو هما الكادويات اللي كانوا باغيين البنات خوهم يجيب ليهم. قلت لهم راه خوكم يجي ويجيب لكم كادويات، بغاو هاد لي بوبي لول. قلت لهم جاب الله ما طلبتوش دي فيلو. دابا يديوني البيت باش نرتاح، فريمون عييت اخيرا عييت. الله يسمح لنا من الوالدين، الله يسمح لنا من الوالدين. صافي ملي جيت للغرفه قلت البنات اجيو تشوفوها اللعاب اللي كنتو باغيين خوكم يجيب ليكم. درتهم لهم تاع التغطيه، خصكم تشوفوا زعما الدراري الصغار تيتيقوا هادشي، البراءه ديال الاطفال. قلت لهم ها خوكم جاب لكم اللعاب اللي بغيتو. عرفتي زعما الناس يفرحوا وجما انا فرحات. سي مينيون إلي جونتي. زعما لي بوبي لول كل مره خارجين عجب. ايوا باش يبغيو خوهم يقول لهم جاب ليهم كادو يفرحوا. شحال هما يساينوا فيه، قلت لهم واش كنتو تتساينوه هو ولا الكادو؟ قال لك بجوج، كنا تنساينوهم بجوج هو والكادو. فوالا انا جيت البيت، الجيله اللي صايبيه الفراش
انا جبت لي زور ديالي. هذه الدغه ديال الوالده كانت عندها ملي كنا صغار، عزيزه عليا هذه الدغه هذه. المهم الفراشها تاج القائم ديالو جودية تتبغك، تنقولها بشويه بشويه ماشي هكاك تحط يديها تتبغك تتنصاصا جودية. المهم البنات فرحانين. هاد جيت للبيت صافي. بيبي نعاس، بيبي تاج، ومعايا لي زاسيستونط ديالي. سلام ريفي. سلام سلام. جديد ليا الطبله ديالك، صايب ليا الطبيله، تميرات الزبيب والبغيوش وتتفرجوا في التلفازه ودابا بغاو يلعبوا. انا شربت داك الدواء الحريق عطاوه ليا الجيله اللي مشى صايب داكشي ديال لادمينستراسيون، عقد ازدياد والديكلاراسيون داكشي قبل ما يسدو. وهذا الزيت الوالده الله يخليها ليا، ريحه الوالده. وانا نرتاح شويه ونكملوا. تا الغدا غرفيسه ديال الغربه بارمونتي ديال الحوت، كاروت غابي، بعويده، فرماج وقبيز. ها غرفيسه ديال الغربه هي هادي. ايوا ماما دايره صوت الكهف زوينه صافي. والبيبي عاودو ردوه ليا، عاودو ردو ليا، ماشي ردو ليا البيبي، هو كان في هنايا في الكونه حدايا، لقاو الحراره ديالو هبطات. دابا عاودو قالك ديرو داك البوابو تيحطو اللحم على اللحم باش الحراره ديالي دوز ليه. قالت لي حسن تحطيه عليك على اننا نحطوه في ديك لا ماشين دوزا. دابا حطيتو درت وزدت غاطي باش يسخن. تاج هذه هي السميه اللي سمينا تاج. فوالا باش يبدا يسخن شي شويه وناكلو هاد الماكله الغزاله ديال السبيطار. ايوا ما عندنا ما نديرو ماكله السبيطار وصافي. البنات مشاو يتغداو مع الجيلالي، نتغدى ونضربها بنعسه فيه تيرجع داك العيا النحاس. نتغدى ودابا نكملو سورة الكهف تاتي ولا نعس عليها. ايوا وحده فوالا. الله يسمح لنا من الوالدين. شكون اللي بغات التميرات ديال الباروك التميرات ديال الباروك البنات. ils vont me changer. شكرا البنات، الناس اصلا شكرا بزاف. واخا ما جاوبتش كلشي شكرا بزاف على خطيكم. وانتما تقدروا دوزو معايا، دوزو كلشي معايا. زعما الولاده طبيعيه هي مزيانه، ولكن خاص الواحد يصبر على الالم. انا بحال نسيت كيفاش نزحم، بحال عمرني ما ولدت، نسيت عرفتي زعما. الله يسمح لنا من الوالدين. اللهم وليده طبيعيه وداك اللي بغا ديال الظهر بيريدورال داكشي انا ولاداتي كلهم درت فيهم طبيعي الحمد لله. واخا الغاز المهم تيفوتو داك الغاز. عرفتي اللي كتبقات عندي زوليني باقا حامله بحال باقا حامله. غادي تمشي ان شاء الله، تحزموا ليها يا بلاتي. جاب الله الصباح صايبت لي داك حبه رشاد مع البيض والعسل والنافع بيان سور شويه د الملحه. ملي يجي باس جاب الله صايبته يسخن ليا بسيرناتي بقى سخون في الطرموس. غزال هاد حبه رشاد البنات اللي ولدو غزال تينقي تيسخن تيطلع الحليب. غزال. المهم تاج ناعس. انا صافي مشى الجيلالي وبنات ضرباني في راسي
قلت لهم سيروا يلا توصلوا ما توصلوش الظلام. القطط مشينا الصباح ما عطيناهمش الماكله. ايوا المهم نشرب هذا شويه العبارق ما يفيقتاش. درت شويه د السواق في لا شومبر، ندير شويه ديال لومبيونس، نحيدو لومبيونس ديال السبيطار. علقت هاد النجيمات هادو وجيت نصايب هذا. كنت باغا نعلق هادو في الباج تاج ولا لا تخجي ما فهمتش فين طارت من الصاك. طارت من الصاك طارت. نقول جي لي شريه واحده اخرى صافي. حطيت هذا الناس اللي قلاله يجيو عندي حتى للدار وندير البوفي وداكشي صافي. درت هادشي الفال داكشي مغربي شويه د الزهر هادشي السواق هاد الجميعات. غدا ان شاء الله عندنا نحط الحلوى. هادشي عندي واحد جوج صحاباتي نحط الحلوى ونحط الشكلاط. وهذا حطيت فيهم السفوف على شكل خميسه. هادو كانت صيفطاتهم ليا الوالده من المغرب فيهم الف مبروك. صافي هادي فيها ويلكم بيبي تاج. صافي حطيت هنا الماء ما نضو تيمشي. درت الماء هنا الماء والعصير صافي. وهاد لاناب صافي حتى الغدا ونحط الحلوى والشكلاط ولا شويه د المالح صافي. وهادو لي سيرفيت تيجيو مع لاناب هما خديتهم من ايكيا. المهم الفال ما نخليوش البيس بلا حتى حاجه حتى الغدا نستف داكشي نقول لكم كيجي صافي. هذا داك ديال لورغانزا اللي صيفطات لي الوالده. دونك غدا من نصايب الحلوى ولكن جوبونس ما نحتاجوش كاينش هنا الذباب ما حاجه نحتاجو. هذا نجمعو يمكن. المهم حتى غدا نشوف صافي. المهم نفرحوا براسنا فرحوا براسنا البنات ياك. واحد يفرح براسو شويه داك النفاخات اللي بقى فيا الحل ما عرفتي نمشيو. المهم شوف تاج ما عجبوش الحال. شوفوا شنو بغا. توني دابا درت داك الكامون الصوفي. هذا الكامون الصوفي اللي تعطيو الدراري الصغار. ها شفتو ونتسنى داك لي زانفيرميير اللي تيدوزو باش تسخنوا ليا مزيان باش يلا طلق البرد. نعطيه التاج يا برد يا بمعلقه. انا نشوف شنو ياخذ لي. واش معلقه يمكن معلقه احسن. انا نشوف. فوالا جابوا لي العشاء. جابوا لي الدجاج البلدي بالمرقه. ايوا هادي شوف العشاء الحوت والرز وخلصو وهاديك لاغيكو فيغ نتوما تتشوفوا صافي. وقالك طانون والشوكولا واحد البابا المايونيز جاتني عجيبه ما كليتها كاع داكشي تيبان في الشكل. المهم الغدا ديال السبيطار خايفين لا نغلاض وما عرفت هادشي. المهم التميرات ديالي والزبيب تعطوني شويه الطاقه والليمون والبنان. وهذا داك الكامون الصوفي التاج ان شاء الله عطيتو ليه نعطيه ليه يشربو صافي. الدواء ديالي نسيت ما خديتو قتلني الوجع. ناخذ الدواء عاد نعطي التاج سميتو الكامون الصوفي نشرب دوايا بعدا. دوشت حيدت عليا التعب ديال النهار وانا الكرش بقات بحال حامله. المهم انا نتحيدو منها ان شاء الله. دابا ندير اخر ميسيون في هاد الليله قبل ما نعس نوريكم شناهي الضحكو بناتي. ندير حنينه للتاج. جبت معايا حنينه بزاف خلطتها بالزهر وشويه د الحامض باش تطلق. عندي غالي في يديه وندير ليه ليكات. درتها ليه هادلي حنه صافي. شي حن عليه سيدي ربي ويحن علينا. ميسيون اكومبلي. ساليت صيفط ليا الاذان في ميساج غنسمعو دابا التاج مزيان. التربيه تسمع الاذان النهار الاول
فوالا البنات، ها النهار الاول كي داز ديال الولاده. هانتوما تقريبا شفتو معايا كلشي. ويلي على الولاده كي دازت عليا. انا معوله على يكون معايا الساج فام كالعاده. ديك الساعه في هاد الكلينيك بريفي تيكون الطبيب، وانا حشمت وتغونت. ما بقيتش عارفه نسحم، حشمت. ما عولتش على راجلي يكون معايا في لاكوشمون، يعني بلاص ما نكون مرخيه تصيات. سكيفي كاع شي حاجه درت لي بوينت نيت، حيت ما عولتش يكون راجل معايا في لاصال داكوشمون. حشمت وتبرصت وتخربقت وبديت تنزحم كما داكشي مزيره. تقولبت ولا فاش جا في العشيه قال لي عندك الزهر زاد لا شونس. كنت باقي اون كارد، كنت باقي داير لا كارد. قلت لها وي فريمون لا جي فريمون بوغ اون فوا جي لا شونس. قال لي الله الا عندك الحق، عندي الزهر. قلت لها في خاطر الهلي وريك راه ما حملتكش، خرجتي ليا، ما بغيتكش تكون في لاصال داكوشمون. انا كنت باغي معوله على العيالات اللي يكونوا في لاصال داكوشمون بحال العاده لي ساج فام. تقولبت احسن تقوليبه زعما لا اله. المهم دازت. المهم دابا طرق لهذا عام سامر العشاء والصافي. هادي عشاء وقسمين ما عرفت شنو. عشاء بواحد التيزان ديالي، درت السيروم ديالي ديال توحيد اللون. ديجا شاركت معاكم هادي عامين في قديم، فيديو قديم. دابا نمشي نعس. تصبحوا على خير ونتلاقاو في الفيديو ديال النهار الثاني. بسلامه.